القزبر والكرافس. عندنا الكرافس راها شابه هذا وقتها، وهذا المعدنوس ثاني نختارو يكون شباب، والقزبر شباب خضر وشباب. واش هي؟ نقيوه ونغسلوه ونشفوه على فوطه حتى ما يبقاش فيه كاع الماء. السلام عليكم الزفله، وان شاء الله تكونوا كامل بخير، ونتمنى نتلاقاكم في هذا الفيديو تكونوا في اتم الصحة وراحة البال. اليوم اعزائي الغاليين عندنا الفيديو هذا اللي طلبوه لي بزاف بزاف، اللي قالوا لي قبل رمضان باش نوجدوا القزبر والمعدنوس والكرافس في ال congélateur بلا ما يخسروا بلا ما يفسدوا. وصراحة انا عندي هذه الطريقة هذه معتمدة عليها العام كامل، لكن نديرها لكم اعتمدوا عليها ان شاء الله في رمضان باش تهنيكم. نقي الكرافس تاعنا، ما نرميو والو، كلشي نقيوه. نختاروا لا هاد الاغصان تاعه لا هذاك الحشيش تاعه. شوفوا نقي ورايحين نغسلهم مليح. الغسيل تاعه باش ما يجيكمش الفيديو طويل، الا بغيتو تشوفوا الغسيل شوفوا الفيديو اللي من قبل هذا اللي حطيته لكم تاع الدرسه، شوفوني كيفاش غسلت. راح نديرو له نعقموه بالخل ونشفوه. هكذا الطريقة اللي باش نقيو الكرافس تاعنا، ودوك نغسلوها ونشفوها. نزيدو المعدنوس ثاني عاود نقيوه كامل ونغسلوه ونشفوه في فوطه هكذا حتى ينشف، نديروه قدام واحد البالكون ولا طاقة. ونزيدو عاوتاني للقزبر نتاعنا نقيوه. شوفوا هنايا نقيو كامل. هنا من بعد ما غسلنا كامل القزبر تاعنا، شوفوا هنايا راني غسلاته ونشفتهم انا هنايا كامل. شوف هاو نشفته المعدنوس تاعنا هنايا، شوف كلش راه مغسول. هنايا درت لهم واحد السربيته هنايا، وزدت هذه وفرشتها هكذا وراني نشف. من بعد ما قبل من الاول راني نشفته هنا في هاد، شفته هنايا، نشفهم هنا، نشفهم هنايا وراني قاعدة نشف هكذا. دوك انا راه عندها مده هنايا، راح نشف مليح مليح. دوك واش راني غادا ندير؟ نحط هنايا باش نكونجليه. درته به بالورق تاعه، اللي يحب يدير غير ما يديرش الورق ما ديروش. دوك هنايا راني رايحة نحطه في ال congélateur حتى يلبس كامل ونجبده باش نكمل معاكم الصور. وهذا هنايا، وهذا ثاني كيما هو هنايا. دوك هذا كما راكم تشوفوا هكذا، وعندي القزبر والمعدنوس هنا، راني رايحة نحطهم في ال congélateur حتى يجمدوا، ومن بعد نكمل معكم التصوير. عندنا هنايا هادو كونجليناهم في ال congélateur هنايا. شوفوا هنا كلش راه مكونجلي، هنا كلش راه مكونجلي هنايا، هنا ثاني، هنا كلش راه مكونجلي. ها لازم ندخله لل congélateur. شوفوا هنا كلش راه مكونجلي، ها كلش راه مكونجلي هنايا كما راكم تشوفوا. نرجع هذا لل congélateur، غندير غير بالأب هنايا، نديرو غير بالأب. هنايا شوفوا انا درت فيه هاد العيدان هاد، congélation هادو اللي يتحلوا هكذا. شوف هذا هو. نحطها في ال congélateur. نرجعوا هذا لل congélateur. نحطوه في ال congélateur. عندنا الكرافس نتاعنا ثاني كيما هكا. غادي نديرها في ال congélateur. القزبر تاعنا والمعدنوس هذا هو. هنايا ها لا غير نجبدو. هذا الثاني نجبدو.